ان شاء الله نجيب لك موال وانا حضرت لك كبير ابو سعد كبير كبير ابو سعد يبي يجيبها رب السماوات سبحان الله يا شاعر الكون طلعوها انا بجيكم بالاولاد صار طويل طويل لا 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 يا لا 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 ما قدر الله يكون يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا بالخويت وانا حاضر وشاهد عيان وعد فعلك بيان حجزت في مقدمة صفحة عتيبة مكان ما قدر الله يا بالخويت وانا حاضر وشاهد وعد فعلك بيان حجزت في مقدمة صفحة عتيبة بيان ما قدر الله يا النفعي وانت من رؤوس القبيلة والقبيلة يفخر المنسوب إليها حفل الوعد النفيعي مكملين الحقوق نوم اسبرق اوراق وياتنا عاليه والراس مرفوع فوق ما قدر الله حفل الوعد النفيعي مكملين الحقوق نوم اسبرق وروق راياتنا عاليه والراس مرفوع فوق ما قدر الله يكون رغم وطيتنا على ارض الله الثقيله تفخر ارض الله بوطيتنا عليها جو صافي ولكن فيه بادي خيال ما قدره لو تحيى بالعرب شري لحيله ما عليها لو تحيى ما عليها لا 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 ليا يشكي الضيم عانيهم وطرقيهم ما قدر الله حفل الارض النفاعي حيهم حيهم وربوعهم زيهم ويشكي الضيم يا ولد غنم مالك بطويله
سمعت قال ليلى بنبدع نظام جديد وظنك المستفيد طار الحمام وكفخ ما باقي الا الجريد ما قدر الله اعدل العوجامعك بس هالوسيلة واصل الرحلة لو انك ما تبيها يخدم الغنام يا اخوه وزميله ولا بنت الطيبين تخدم بيها ليش بضيف ثقيل راح ضيف خفيف ما قدر الله استفيد والسعد ما غير ليلة ودي اصحابي تعلم يوم اجيها شافت والديها هداج طول السنة والورد ربع وغب ما في الضيافة تكب تراك مخلوق ليلة يصنع السفن ما قدر الله يكون حول العمر رجع ومعتق مع قرانه وجيله ما اقدر اسمي لبوس يرتديها عفتها وانا زبون الا الكحيله يوم اقلدها عناني وامتطيها لا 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 يا لا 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 يا لا لا ما قدر الله يكون أبنشدك مير لا تاخذك غفلة وطيش وش طول رحلة قريش كان جاوبت جايز تكش ولي نعيش ما قدر الله يكون الجزيلة تنتزمن بالجزيلة كان قدمت الجزيلة نشتريها كثر الله خيركم جمل الله حالكم والله يستر عليكم جميعا.